قالت لك كارو واش عملتي اليوم في العلاج؟ قالوا لي وقيلتها غادي ندخل نقعد فترة معينة في السبيطار اختي باش جسمي يتحمل الدواء باش نقدر نخرج. لا نديرها في الزوجة. هاكا اني درت هذه ما شاء الله. شوفوا كيفاش شابه. غادي ندير ذهبي زعما زعما زعما. ندير هذه الخاتم، هذا الخاتم تاع السبوعه ملي شريتها ما درتهاش بزاف والله العظيم، ملي شريتها ما درتهاش بزاف. هذه خاتم تاع السبوعه هذه تاع 21 قيراط زعما 20 كاغات. ندير هذو التوعي تاع كارتي ولا نقلعهم ولا ندير معاهم هذه ال gourmette؟ جاب لي ربي. انا قلت لكم انا ما نبغيش حاجة ثقيلة بزاف، حاجة ثقيلة بزاف ما نبغيهاش البنات. هذه ما نطيقش نديرها، لازم اسحاق يركبها لي. ما عنديش مساك، كون عندي مساك نركبها بالمساك. عنديش مساك هنا كيما هاك. ندير هذه ولا ما ندير؟ شابه جات شابه، يا شابه هذه. شكرا مكية، شكرا ربي يخليكم. قلت لك ما تبداش تكثري في الذهب. Non madame، انا نبغي ال simple، انا نبغي حاجة tout simplement، نموت على حاجة simple. يا وقيت راني دايرة فرده الي كيما الصباح وانا ندور فرده تاع منقوش. شوفوا انا نبغي حاجة simple، jamais نبغي هذاك التبعجيق jamais. قالت لك كارولين واش درتي للفطور؟ ولا رانا رايحين نفطروا برا اختي، رانا رايحين نفطروا برا. هذه راهي راكبه ولا مش راكبه؟ كي تقولي بريطانيا تجي في بالي الياكسه اللي نحو بها الشعر، ولا ما تهضروناش عليها البنات، ما تهضروناش عليها. هذيك الانسانة الدولة راهي حاطه عليها عينين، خاطرش علاه ما نهضرش انا. المهم ما خصني حتى اي شخص عنده تواصل معاها، ما خصنيش تتذكر في ال live تاعي. انسانه دابست معاها، كل واحد كملت شغلتها. السلام عليكم. واي وحده راهي تطلع مع هذاك الانسان راهي تحط في نفسها في التهلكة، قسما بالله العظيم. اي وحده راهي تطلع مع هذاك الناس، مع هذاك الانسان، غادي تحط روحها في واحد التهلكة ربي يعلم بها. الضحك والعبول الشبعو دعم. المهم البنات هذو زوج خواتم غادي كي نهبط لتركيا غادي ننزلهم معايا. هذو زوج خواتم تاع المسمار كي نهبط لتركيا غادي نهبطهم نبدلهم، ولا غادي نهبط لهم نبيعهم ونشري خاتم مخلاف. انا عندي هذو تاع Cartier، هذو زوج خواتم تاع المسمار، هذو زوج خواتم تاع المسمار تاع Cartier تاع ذهب شريتهم في تركيا. وما كانتش انا غير شت style وشت تاع Cartier عجبوني جبتهم، شفتهم تاع style تاع Cartier عجبوني جبتهم. من بعد كينا والله العلي العظيم يا البنات، والله العلي العظيم وراني صايمه وما على باليش اذا ربي وصلني للمغرب ولا ما نوصلش. دقيقة غادي يجي. Hey Tamara. Ja. يريد hon är i simhallen. Ja, vi ska komma och sen på ditt hund. Till ditt hem. Nej. Okej. Jag ska säga till henne när Jurit kom hit, hon ska komma till ditt hem. Okej, jag vill ha på 6. På 6. Klockan 6. Ja. Okej. Hej då. Okej, hej då. Är ni inne på morgonen? Oh mamma, okej, gå in. Gå in försiktigt ما فتن. Okay. صاحبة يوريت جات تحوس عليها البنات. المهم البنات، والله العلي العظيم يا البنات نكون. Vill du ha ring här? Ta den här. Ta den här. Kom. Lätti mamma. Jag har inte läppstift. Lätti. Gå. شوفوا البنات وين ما ندير هذو زوج خواتم، نقعد سيمانه ولا نقعد يومين ولا نقعد 3 ايام تطيح عليا مشكلة. والله العلي العظيم ماني نزيد عليكم. المجوهرات اللي فيهم مسمار ولا اللي فيهم كادنه ولا اللي فيهم سنسله كما هذوك تاع السناسل اللي يغلقوا بهم الصوالح، attention تشروهم، فيهم طاقة ماهيش مليحة قسما بالله العظيم يا البنات. الاكسسوارات ولا الذهب تاع المسامير، الذهب تاع الخادنات والذهب تاع السناسل، attention. كاينه ثاني واحدة السنسله فيها motif تاع les menottes، بالكم تشروهم. ملي شريت هذو زوج خواتم وكي نلبسهم والله ما نحس بالراحة يا البنات، فيهم المسمار والله ما هم ملاح. راني نقارع ننزل لتركيا، وكي ننزل لتركيا نفس الانسان اللي شريت من عندها على بالي غادي نبيع له cassé بدرامهم نجيب كاش حاجة خلاف، ما غاديش نزيد نلبسهم نهائيا. هذو تاع الذهب تاع المسمار فيهم طاقة غريبة، والله لا طاقتهم غريبة. مبروك على زواجك، شكرا ربي يحفظكم. منزل البنات والله نصيحة، إذا حبيتوا تسمعوا صح، إذا ما حبيتوش ما تشروش هذو تاع المسمار. أنا نقارع وين تنهبط لتركيا نبدلهم في تركيا إن شاء الله بربي، نجيب حاجة خلاف، نجيب وردة ولا نجيب حاجة simple ولا نجيب. قالت لك واه أنا عطيت وحدة تاع مسمار لصاحبتي ودابزنا ناضت كحلة، قالت لك ما يبانوش ذهب. Non madame راني شريتهم بيها بال certificat، بيهم بال certificat راني شريتهم نهار اللي هبطت لتركيا. شريت 3 تاع دراهم اللي عطاهم لي اسحاق في المهر، جبتهم براسليات تاع Cartier، جبت وحده اليوريد، هذه تاعي اللي في الوسط تاعي، هذه تاع زنزونه وهذه تاع يوريد. جبت الخاتم هذا 21 قيراط، جبت المنقوش، وجبت زوج تاع Cartier، هادو زوج تاع Cartier. وريت لكم كلش بالفاتوره، اذا كنتي متبعتني هذاك ال live كلش حطيت كلش، ودرت لكم ال live مع عند السيا وانا نشري في الخواتم. قالت لك كيف المسمار، هذا الشكل، هذا الشكل تاع المسمار ما تشريهش. شوفي هذا الشكل تاع المسمار ما تشريهش، هذا مسمار وداير تاع ذهب، هذا ما تشريهش. عندي هذا الشكل وعندي هذا اللي داير على زوج مرات. شوفي ال style هذا ما تشريهش. قالت لك كارولي كيفاش درتي البطاطا بالجبن؟ البطاطا غليتها، مرستها، كورتها، دخلت حبه جبن وزدت كورتها، غطستها في البيض وغطستها في الخبز مدشش، وهذا مكان كيما style تاع المعقوده. واو قاعد نشوف انا هذا الذهب تاع بنتي. قالت لك كارولي نوضي لبسي القش اللي شريتيه جديد. اختي القش اللي شريته جديد ماهوش تاع رمضان، تاع بعد رمضان. اختي كيف رايحة لل restaurant ولابسه هذاك المزير على حالتي، حتى الشعر مانيش قالعته، ما كاش فيا شعرين، هذا شعره زوج، شعره زوج راهي نايضه البنات. شوفوا مانيش باغية نقلع حتى كي نروح نبغي ندير الجلسة تاع الليزر. Försiktig ماما، ها علاه راكي تخسري لي، علاه nej nej. Will du haben? Zaden. Ja, Zaden, go. قالت لك البنات الذهب بال certificat. Oui madame، الذهب بال certificat madame. اذا راكي مكذبتني قارعي نوريلك. غير قولي لي اختي نعطيك الدليل، غير هضري لي، غير قولي لي كارولين وين راه الوراقي تاع الذهب اللي راهم عندي انا. غير قولي لي كارولين الدليل. Oui madame، كي تروحي يعطيك واحد الورقة مكاش في الجزائر، ما على باليش يعطوكم مكاشي، بصح في منا كي تروحي للترك ولا تروحي اي بلاد خلاف يعطيك واحد قاعد. شوفي شوف بالك راهم هنا. Oui madame، كي تروحي تشري الذهب normalement يعطوك carnet كي من هاك المحل تاع الذهب اللي شريتي من عنده، ويعطوه لك normalement بال cachet. شاني شريت النهار اللي شريت الجرام والمحل تاع الذهب، ال certificat تاع الذهب اختي، باش غدوه انا كي نبغي نروح نبيع البراسليات ولا نبغي نروح نبيع المناقش ندي معاهم ال certificat تاعهم. شوفي اختي، في الجزائر ما على باليش اذا يعطوكم ولا ما يعطوكمش. هذه تسحقيها كي تبغي تبيعي الذهب تاعك. المهم البنات انا نخليكم ما نطولش عليكم، نوجد روحي للافطار وغادي نديكم ونخرجكم معايا ندير معاكم live غادي. شكرا لونا، شكرا على الدعم، شكرا. واسمها شهادة الضمان اختي، ما نعرفش كي يسموها بصح لازم يعطوك ورقة كي تشري الذهب. قالت لك لقيت ساعة، قالت لك لقيت ساعة تاع Cartier غالية بزاف، واش ندير؟ الساعة تاع Cartier راهي عندي اختي هايمين، خليها، انا راني مخليتها مانيش باغية نبيعها دروك. Cartier original. با شوفيها بنتا اوكي تادن. شوفي بصح انا استعملتها ما غاديش نبيعها دروك اختي، غادي نخليها عندي وقت كي نبغي، كي نحس باللي ضاقت بيا نبيعها، بصح لحد الان مانيش باغية نبيعها، راني قاعدة نلبسها منين كي نبغي نزوخ نلبسها.